السلام عليكم. اليوم فيديو جديد، وصفة هائلة ديال ان ديسير كريم الحامض بالمونغ. كناخدو 2 ديال المعالق كبار ديال الزبدة، كنوضعوه في اناء مع شوية الملحة، 2 باكيات ديال الفاني غادي نوضعوهم حتى هما. ميمكنش هاد الديسير ملي تصوبوه تحطوه لضيافكم وما يعجبهمش، كيجي لذيذ غزال. كناخدو شويه من داك الحامض اللي عصرنا، كنوضعو معاه 2 ديال المعالق ديال المايزينا ونخلطو الكل باش ما يجيش محبب مع العصير. البقيه ديال العصير كنوضعوها في الاناء، يعني طنجره اللي فيها الزبده والملحه والفاني. كنزيدو عليها 2 كيسان ديال السكر سنيده، وكنبقاو نديروها على عافيه مهيله حتى كتعقد على خاطرها. معلوم مني كنزيدو عليها الخليط ديال الحامض والمايزينا، كنوضعوها على عافيه مهيله وكنبقاو نخلطو حتى كتعقد على خاطرها. شوفوا القوام اللي كنحصلوا عليه، كنصفيوه باش الا كان فيه شي عضيام ولا شي كويره كتزول منه. كنديروه في جبانه هكذا، كنغطيوه بالبلاستيك، يعني نيكا اون ديريكت مباشره مع الخليط باش ما يديرش القشره. كنوضعوه في الثلاجه حتى كيبرد على خاطرو، كنخرجوه وكنوضعوه في البوشادوي. كنديرو به ديك الساعه، كنديرو به اللي بغينا. كنقدروا نديرو دي بيتيت تارتليت، كنديرو فهاد لي مول الصغار باش كنقدروا نصوبوه، نديرو ديكوراسيون في لي بيتيت تارتليت، سواء مدورين او اوفال بحال هكا. كنوضعوهم في الفريغو حتى كيجمدوا. كنحصلوا على هاد القوام غزال، كنديروهم من الفوق او كنديروهم في كاطو او رولي كيف ما بغينا. كنستعملوهم. شوفوا هاد المدوره كيفاش جات، كنقدروا نديروها في دي تيت تارتليت هكا مع كريمه، مع يعني كيجيب الحامض غزال. والديسير كنديروا كويسات بحال هكا. كنديروا يعني اللي عندنا بسكوي على كويير، بسكوي اللي صوبنا، بسكوي عندنا في الدار كنقادو بحال هكا او كرامبل، كنفردوه وكنديروا معاه اللوز كونكاسي شويه محمر، وكنديروا الكريمه من الفوق وكنزوقوه بالمونغ. عندي المونغ او لا الفريز كيجي مواتيين مع الحامض، وكنديروا عاوتاني من الفوق نزوقو بداك الكرامبل او بداك البسكوي. بغيتو ديروا اللوز حتى هو، وكديروا فوق منه الكريمه وكنعمروه بالمونغ عاوتاني، وكنديروا من الفوق اللوز. عرفتي كي تيجي غزال لذيذ هماوي، كيجي منعش. ميمكنش تقدموه لضيافكم وما يقولوش لكم الله يعطيكم الصحه. ان شاء الله ضروري غتجربوا هاد الوصفه وتقولوا لي في الكومونتير كيف جاتكم. نتمنى تنال اعجابكم وديروا جيم بارطاج وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد باش نقدم لكم احسن الوصفات. الى اللقاء.